وأخيراً أقدم لكم مراجعة لمعالجات ال AMD Ryzen Zen 2. خلينا نتعرف على هالمعالجات سوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الفترة الماضية وفي معرض الكمبيوتكس السابق، AMD المعروفة بتصنيع المعالجات كشفت عن الجيل الثالث من معالجات الريزن اللي جات باسم الريزن زن 2. تتميز المعالجات بدقة تصنيع 7 نانومتر اللي تعتبر الأولى في السوق، وصارت تقدم أداء أفضل في الألعاب والتطبيقات بفارق أكبر مقارنة بالجيل السابق. طبعا الحرارة أقل مع إمكانية كسر السرعة بشكل أفضل. المعالجات تقدم أداء أفضل بنسبة 15% في ال IPC. وبشكل مبسط ال IPC هذا هو ال Instructions per Cycle أو Clock، يعني عدد الأوامر في كل دائرة. عدد الأوامر في الثانية لما يزيد تعرف أن المعالج يقوم بمهام أكثر، فهنا كل ما زاد رقم ال IPC كل ما أمورك تمام. برضو المعالجات الجديدة تدعم تقنية ال Precision Boost 2 اللي ترفع تردد الأنوية بشكل متوازي على حسب الضغط والحرارة أثناء استخدام التطبيقات اللي تتطلب أداء عالي. طبعا هذا الشيء يساهم في الحصول على أداء أفضل. والمعالجات تدعم تقنية Store MI اللي تتيح دمج قرص ال SSD وقرص الصلب الميكانيكي ال HDD إلى قرص واحد من أجل الحصول على سرعة أفضل وسعة تخزين أكثر في قرص صلب واحد، يعني يصير عندك الهارد سكين ذول الثابت والميكانيكي يصيروا شيء واحد يفيدك. وللتوضيح طريقة عمل التقنية هي من خلال نقل الملفات والتطبيقات اللي دائما تستخدم في ال HDD ونقلها إلى ال SSD عشان يكون استخدامها أسرع، فالجهاز يدير هالأمر ويحسسك أنه في هارد ديسك واحد. من ناحية الأداء معالجات ال AMD Ryzen 2 تقدم أداء ممتاز في الألعاب، فمثلا هذا الجيل يقدم أداء أفضل إلى 34% في الألعاب المتداولة مقارنة بالجيل السابق. وكمقارنة مع معالجات انتل الجيل التاسع تقريبا الفرق بسيط لصالح انتل بدقة ال 1080 بروجريسيف، وفي دقة ال 1440 بروجريسيف تقريبا متساويين، والفروقات بسيطة وتعتمد على الألعاب نفسها. معالجات ال AMD Ryzen 2 تدعم شريحة ال X570 الجديدة اللي تدعم تقنية ال PCIe النسخة الرابعة اللي تقدم ضعف سرعة النقل مقارنة بال PCI الجيل الثالث، يعني PCI 4 أكيد أفضل من PCI 3. فعلى سبيل المثال ال PCIe 4 يقدم سرعة نقل بيانات 32 جيجا بت في الثانية على منفذ ال X16، عكس الجيل السابق اللي كان يقدم سرعة 16 جيجا بت في الثانية في نقل البيانات. برضو في المنفذ العادي يعطي ال PCI 4 سرعة 2 جيجا بت في الثانية. برضو الشريحة تدعم منافذ ال USB 3 الجيل الثاني منها، جيل 2.1 اللي تعطي سرعة نقل تصل إلى 10 جيجا بت في الثانية. برضو بحسب الاختبارات ال PCIe 4 ساهم في زيادة القراءة بنسبة 51% في ذواكر التخزين ال NVMe، وفي الكتابة قدم زيادة إلى 35% مقارنة بال PCIe 3. من ناحية المزايا الأخرى فالمعالجات تعطي فريمات أفضل بنسبة 21% في الألعاب اللي تستهلك أداء كثير من المعالج، وهذا بفضل AMD Game Cache اللي بالأصح قدمت زيادة إلى الضعف في ذاكرة ال L3 Cache. عموما المعالجات اللي حنختبرهم هم: المعالج الأول هو الريزن 9 3900X، يجي ب 12 نواة و24 خط بتردد 3.8 جيجا هرتز يصل إلى 4.6 جيجا هرتز، وذاكرة الكاش فيه 6 ميجا بايت لل L2 و64 ميجا بايت لل L3. برضو المعالج يجي بمروحة الراث بريزم بإضاءة ال RGB، والمعالج قابل لكسر السرعة. المعالج الثاني هو الريزن 7 3700X، يجي ب8 أنوية و16 خط بتردد 3.6 جيجا هرتز يصل إلى 4.4 جيجا هرتز. ذاكرة الكاش 4 ميجا بايت لل L2 و32 ميجا بايت لل L3. برضو المعالج يجي بمراوح الراث بريزم بإضاءة ال RGB وقابل لكسر السرعة. طبعا معالج الريزن 9 3900X راح نجربه مع اللوحة الأم الأستروك تايتشي X570، تجي بتقنيات عديدة زي البوليكروم سينك اللي تعطي ألوان ال RGB قابلة للتخصيص ومتوافقة مع منتجات الرازر. برضو اللوحة تدعم تقنية الواي فاي 6 والبلوتوث 5، وتدعم ذواكر ال DDR4 إلى 4666 ميجا هرتز. وبرضو اللوحة تدعم تقنيات الكروس فاير X اللي تتيح تشغيل أكثر من كرت شاشة من AMD، ويدعم تقنية ال NVLink من NVIDIA اللي تسوي نفس الشيء تقريبا. معالج الريزن 7 3700X راح نجربه مع اللوحة الأم الأوروس ماستر X570، تمتلك إضاءة ال RGB Fusion 2.0 وتدعم تقنيات عديدة زي بلوتوث 5 والواي فاي 6، وتدعم ذواكر DDR4 إلى 4400 ميجا هرتز، وطبعا تدعم تقنية تعدد الكروت الكروس فاير حقت AMD والNVLink حقت NVIDIA. كرت الشاشة والسعة التخزينية والذاكرة العشوائية اللي استخدمناها في تجربة المعالجين هي كالتالي:
كارت الشاشة هو الانفيديا RTX 2080 Ti بذاكرة ال 11 جيجا بايت من نوع GDDR6. السعة في الأورس هي ال SSD ال NVMe الجيل الرابع بسعة 2 تيرا بايت. سرعة القراءة فيه 5000 ميجا بايت في الثانية، والكتابة 4400 ميجا بايت في الثانية. الذاكرة العشوائية G.Skill Trident Z رويال، شريحتين وسعتهم الإجمالية 16 جيجا بايت بتردد 3600 ميجا هرتز بالشكل الرايق هذا. في تجربة الأداء، معالج ال AMD Ryzen 9 أعطى في اختبار ال PC Mark 10 7012 نقطة، وفي اختبار ال 3D Mark Time Spy أعطى 13647 نقطة. في الألعاب أعطى في Battlefield 5 على DXR والإعدادات العالية بين 60 إلى 87 فريم. لعبة Apex Legend أعطى على الإعدادات العالية بين ال 111 وال 144 فريم. لعبة فورتنايت على أعلى إعدادات أعطى بين ال 196 فريم إلى 270 فريم. في تجربة الأداء، معالج ال AMD Ryzen 7 أعطى في اختبار ال PC Mark 10 6544 نقطة، وفي اختبار ال 3D Mark Time Spy أعطى 12648 نقطة. في الألعاب أعطى في Battlefield 5 على DXR والإعدادات العالية بين ال 68 وال 87 فريم. لعبة Apex Legend عطى في الإعدادات العالية بين ال 138 وال 144 فريم. لعبة فورتنايت على أعلى إعدادات عطى من 206 إلى 230 فريم. عموما تجارب الألعاب تمت باستخدام دقة الفول HD. معلومة أحب أذكرها أنه لما ركبت المعالجات ما اشتغلت في البداية لأني طلع فيه الكيبل نفسه لازم تشبكه حق ال ATX 12 فولت، ومن خلاله راح يشتغل المعالج بالتأكيد. وإذا لقيت أصلا على المذر بورد لمبة CPU طالعة أو الإيرور حق 00 أعرف أنه نفس المعالج فيه شيء. فالمهم سوي له تريسن وتضبط أمورك إذا شبكت ال ATX 12 فولت. أخيرا من ناحية الأسعار، سعر معالج الريزن 9 3900X هو $499، وباقي العملات موجودة أمامكم على الشاشة. وسعر معالج الريزن 7 3700X هو $329، وباقي العملات أيضا موجودة عندكم على الشاشة. وعلى فكرة حاليا إذا اشتريت معالجات الريزن زن 2 أو كروت ال AMD Radeon RX 5700 راح تحصل على اشتراك الإكس بوكس جيم باس لمدة 3 أشهر. الخلاصة، معالجات الريزن زن 2 تقدم أداء مناسب لكافة المستخدمين بحسب الميزانية. فمثلا لو كنت تشتغل على برنامج المونتاج والرندر بشكل عام وتبغى أداء عالي وتلعب الألعاب، معالج الريزن 9 هو خيارك. ولو كنت تحب تلعب ألعاب وفي نفس الوقت تشتغل على برامج المونتاج والرندر وما تبغى تدفع كثير، الريزن 7 راح تقدم لك أداء مرضي. ونهاية الفيديو كل الروابط لكل القطع اللي ذكرت في هالتجميعة والاختبارات اللي صارت موجودة في وصف هذا الفيديو. ونهاية الفيديو أيضا، سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.